امينه، متشرفين امينه. شحال في عمرك؟ 22، 22. 26 عام. فين ساكنه؟ انا في كازا. كازا. ما عرفتش، ما كنسمعش الصوت مزيان، خانقاه من التحت ولا؟ لا، اه. امينه، 26 عام، ساكنة في كازا. اش كديري؟ كتقراي؟ كتخدمي؟ لا، خدامه. باش؟ في الشعبي، خدامه في la banque. اه؟ خدامه في la banque في الشعبي. اش كديري تما؟ caissière. كديري الشيكات؟ كلشي. مزيان. وميمه، 26 عام، في كازا. امينه، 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 خدامه في البنكه. اشنو كديري دابا حاليا؟ غير خدمه؟ لا، خدمه. مزيان. وقلتي لي عمرك ما تزوجتي؟ لا. وياك ما مبليه بشي مصيبة كحله؟ لا لا. والو؟ والو. يا رب لي لا لا. واخا، واش كتصلي ولا ما كتصليش؟ ضروري. مزيان. وهذا الراجل اللي انت كتبعتي ليه خاصو يكون في عمرو VIP. شكرا. خاصو يكون في عمرو؟ يكون 27 الفوق. شنو؟ 27 الفوق. هذيك الفوق اللي بغيت نعرف ثاني. حتى ل 35. هاد الشبكات عاد سمعوا البنكه، بداو كيصيفطوا في الفلوس. الله يكثر خيرك اودي. VIP بحال اللي يقراوك. كدوزي في سكانير ولا كتصوني انتيا؟ اه والله العظيم، والله العظيم الا بالله. عاد طلعتي، بداو الدياب ولا يخرجوا. يا ربي السلامه، يخرج شي سبع. 27 عام تالي؟ حتى ل 35. من 27 عام حتى ل 35 عام. شكرا VIP، الله يكثر خيرك. حتى ل 35. شنو المواصفات ديال هذا الراجل اللي بغيتي؟ يكون معقول ولد الناس، يكون ظريف، يكون لين، كيصلي ضروري، وميسور. ميسور، واخا. ما عندكش مشكل يكون فين ما كان؟ اه، ما عنديش مشكل. ولا كان في اوروبا تسمحي في بنك شعبي؟ نسمح فيها، ماشي مشكل. واخا. لا، كيفاش لين؟ لين زعما ارطب في اخلاقه، ماشي في رجولته؟ آه لا لا، رجوله، خاصها تكون رجوله. اه، ديك حاجة بوحدها. يكون عرطب في كلامه وفي معاملته. شكون اللي مهتم بهذه السيدة هذه؟ يكون قلتي من 27 ل 35. شكون اللي عندهم 27 عام، 35 عام ومهتم بهذه السيدة ام امينه؟ امينه، 26 عام، ساكنة في الدار البيضاء، خدامه في البنكه، وكتقلب على شي ولد الناس معقول من 27 حتى ل 35. طلع اخي تمسحها شوية وتبعد من جهة البوله، ما كنسمعوش. دابا المشكلة la câble، ماشي لا. لا لا. كاسابل. لا، امسح امسح، انا مأكد تبان. ما ديرش على صبعك واحد في شوية ولا انت بنتي دابا مخير، انا عرفت. ياك؟ كي داير؟ بخير؟ هاني اخويا، كي داير؟ مزيان. الله يحفظك. شو سميتك؟ ايوب. اه؟ اسمي ايوب. أيوب، فين ساكن؟ خويا في جهة الرشيديه. هاكا. شحال في عمرك؟ 27 سنه. شحال؟ 27 سنه. بس زيد. 98. فاش خدام؟ بحال داكشي اللي قلتي في الاول. فاش؟ هذاك الشيء اللي قلتي في الاول. شنو هو؟ انت الخدمة ديالي. شنو خدام؟ اش غنقول لك، داير واحد agence. المهم كنظن راه دابا غيعرفوني الناس، الاغلبية راه كنشتغل مع الناس ديال البلاد غيعرفوني. هو تحية لهم. يلا هضر مع السيد، هضر معاه. تحياتي لهم. اسمح لي اخشي، ما سمعتش، شحال عندك في l'âge؟ عندي 26. هزي التليفون. مزيان، شنو في حياتك؟ مخفي. هزي التليفون ديالك، تفضلي. 26. لا، شنو كديري في حياتك اختي؟ خدامه في la banque. هو راه كنظن نتفاهموا، غير هو انا يعني في خاص عاوتاني، ماشي. انت خويا حط التليفون وراه بان مزيان، ما كتبانش مزيان. حط التليفون، تكي على شي مخده ولا على شي قرعه ولا باش تبان مزيان. ها ولا دابا خلي التليفون مزيان. ارجع اللور، ارجع اللور على البوله، ما كتبينيكش مزيان. ارجع اللور كيما دابا الا رجعت اللور غادي العكس غادي. اه، خليك هكا، خليك هكا، صافي مزيان. سير تفضل. واخا. منين انت اختي؟ فين مدينه؟ من كازا. كازا. وزعما تبغي تعيش في الجهة الرشيديه؟ شوية ياك؟ الله يسهل عليك اختي. انا ال domaine ديالي أنا دابا هنا ديال agence ما يصلحش ليا نشوف، فهمتي؟ اه، فهمتك. آه. الله يسهل عليك اخويا. الله يسهل الامور، الله يعاونك. تحياتي. شكرا، تحياتي. شكرا. ما بغيتيش ولا شنو؟ خلينا نشوفوا محاولة اخرى. شكون اللي عنده من 27 عام ل 35 عام بغى يهتم بهذه السيده؟ امين، طلع امين. امين، شكون اللي مهتم بهذه السيده يكون من 27 عام ل 35 عام؟ ساكن في تازا ودابا رحلنا ساكنين في سطات. اش كدير؟ كندير المحل ديال الحرشه ومسمن مع الوالد. اش بارك اختي؟ لا عادي، راه ماشي زعما راه ضروري غتقبلي ولا ما غتقبليش، انت راه انت و... فهمت، اه فهمت. نعم. ما عرفتش شنو غادي نقول، تصرفت بوحدي. ودابا عادي، واش انت بغيتيه ما بغيتي، قبلتيه ما قبلتيش، ما قبلتيش. الله يسهل عليك اخويا، الله يسهل. الله اخويا القيس. مرحبا اخويا، مرحبا. راه فايت طلع معايا واحد المرة ودار النداء، راه طلع واحد النهار، عقلت عليه، عقلت عليه. راه فايت طلع واحد المرة طلع. انا ما كاين شي وحدين مع العقول عندهم شي عقول باقي خصهم يمشيو مازال ما عرفتش انا شي وحدين كيفاش كيفكروا. المراة من حقها تختار الراجل اللي بغات هي، واش خصها تختاروا على تفصلوا عليها انتم كيما بغيتوا؟ هذا راه الحماق هذا. السلام عليكم. السلام اخي، ça va مزيان؟ بخير. الله يحفظك. سميتك اخويا؟ سي محمد. سيدي محمد، مرحبا. شحال في عمرك؟ 28. 28. اش كدير في الحياة؟ خدام. فاش؟ خدام société، كندير responsable logistique. مزيان. فين ساكن؟ شنو بلاصة؟ طنجة. طنجة. هذا بغيتي ولا لا؟ ها؟ انا نتعرف عليه. شفت هو كيضحك خوينز. هضر معاه، هضر معاه، هضر معاه. سلام، ça va لاباس عليك؟ بخير، كلشي مزيان. الحمد لله، ربي يخليك، الله يحفظك. المهم انا سميتي سي محمد، اصلي من مكناس وخدام في طنجة. متشرفين. الله يحفظك. خدام في شركة كندير responsable logistique. متشرفين. ربي يخليك. انا من كازا، كلشي مزيان. نعم. انا من كازا. اها، سمعت النداء ديالي. كنصلي، ما نبليش حتى شي بليه. مزيانه هذه، مزيانه، ما بليش مزيانه. بالعكس sportif ما كان. صافي هادشي اللي كاين. عايش في طنجه. انت واش طنجاوي ولا عايش فيها؟ مكناسي. تحية الناس مكناس، الله الله يعمرها. يحفظك حبيبي، الله يخليك. ولكن عايش من طنجه يعني من 2015. صافي هادشي اللي كاين. مثلا شنو زعما شنو نسولو؟ شنو الشروط ديالك اخويا؟ فهمتي، تكون بنت الناس، ظريفة. ظريفة كاع ما تسوى على الظرافه، هذا ما كاينش شي ظريفة بحال هذه زعما. ملي طلعت وهي قالسه وساكته، طلعت السيد الله يجزيه. انا عمري كتبت شي commentaire، اقسم بالله كنبقى نتفرج لك، عمري كتبت شي commentaire. ويتك على الخوينز. هكا نحشم. واخا، شنو الشروط ديالك؟ من غير ظريفة ومن غير بنت الناس، شي شرط مهم. فهمتي، تكون جدية في هذا الموضوع، فهمتي. donc انا عندي 28 وهي 26، تبارك الله، راه فهمتي راه l'âge ديال الانسان يبني حياته، فهمتي، وهادشي اللي كاين، فهمتي. شي حاجة ديال التفليه لا، انا ما نتفلاش عليك، فهمتي، انا يعني كنهضر sérieux، فهمتي. الصراحة جيتوا مع بعضياتكم. كنحشم هكا والله. والله العظيم بالله زعما صح. غندير واحد التصويت نشوف واش بصح نيت هاد الهضرة اللي قلت انا ولا لا. نصوتوا ولا نصوتكم؟ صوتوا. اللي عجبو هاد ال couple يضحك، اللي ما عجبوش يبكي. شحال من واحد يكليكي على هذيك الابتسامة. تبارك الله. جيت ندور لقيناها 1000، ويلي 2000، با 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 تبارك 3000. الله الله الله، باش تعرف كلامي راه زين، باش تعرف داكشي قلت لكم راه كاين. جاني سبع صحتك. لا يخلع. هذا عدنان هذا ما عرفتوش شكون هو، واش هندي واش شين واش مغربي واش تايلاندي. دير ذاك الوليد منفوخين اللي حناكو، ها هو راه شفتو الفوق. ديال داك الويديها ما عرفتوش يا خويا، وكنطلعوا الكيس ما يبغيش يطلع. الله يعطيك كل خير يا وليدي عدنان، وراك عزيز وغالي، واخا ما عمرنا ما شفنا كي داير. الله يسر لك الامور. قول لي انت حاليا هاد السيدة واش عاد تسكنها مع داركم ولا تسكنوا بوحدكم؟ شوف، انا هنا في طنجه عايش انا والوالدة ديالي. الدار ديالنا. فهمتي، عندنا ساكن، عندنا appartement ديالنا تبارك الله الدار كبيرة وما عنديش مشكل انا في الضيقه. فاش؟ شوف، انا ساكن انا والوالدة ديالي هنا في طنجه. امك قبيحة ولا ظريفة؟ لا لا، بالعكس. ها؟ بالعكس، الوالدة مسكينه. شوف، الوالدة ديالي كتعتبر كاع الشباب بحال ولادها. ياك؟ و plus ان عزازين عليها البنات اكثر من الدراري. ياك؟ والله لا. يعني ماشي تلقى معاه مشكل ولا؟ لا لا، واش شي مثلا المراة تظلمني وتجي معاها هي وما تجيش معايا انا. ياك؟ سعداتك اختي، والله الا سعداتك. والله الا كنهضر معاك sérieux، اقسم بالله، بقات هي عزازين عليها البنات اكثر من الدراري، فهمت؟ اشو، سبحان الله، هذه بقات جالسة كتصبر صبره صابره صابره، عطاها الله ولد الناس معقول وظريف. الله يحفظك افقني، الله يخطيك، صافي. الله plaisir. العظيم. والديك بجوجهم في الحياه؟ نعم. الوالدين ديالك بجوجهم في الحياه؟ اه، الوالد ديالي عندي خدام في فرنسا. فرنسا، والوالد؟ الوالد ديالي، الوالد. الوالد ديالك والوالدة معاك تما؟ الوالد معايا في طنجه، اه. هاك، والوالد كيمشي وكيجي ولا كيفاش؟ الوالد ديالي خدام في فرنسي، خدام في ليدل. واش كيمشي ويجي ولا مستقر تما؟ كيجي في الصيف. مزيان مزيان، الله يخليهم. ولكن mais اختي، الوالدين في الحياه؟ divorcés بجوج. شنو قلتي؟ آه لا لا لا، الاخت، والدك عايشه معاهم؟ اه، عايشه معاهم. الله يخليهم لك، الله يخليهم لك. يعني اخويا سيدي محمد، الا كنتي عجبتك السيدة وبغيتي توكل على الله، هاز ديك الميمه، توكل على الله، سير للدار البيضاء. من الاخر. وسير عند والديها، قول لهم ها انا جوج من حاجة حاجه، راني بغيت هاد البركة. من الاخر. ايوا. آه. وهذا هو المعقول، هذا هو المغزى. ونطلب الله تعالى يسر لكم الامور. آه، علاش لا والله. وصراحة زعما بنتوا لي بجوجكم ولاد الناس، هذه الصراحه، انا بعدا مرتاح بجوج ليكم بجوج. شوف، انا اقسم بالله اول مرة كنت درت تعليق عندك وديما كنتفرج فيك chaque jour. والله العظيم الا راني مرتاح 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 بزاف. والله تجيتم مواتي. الله يحفظك. زعما انت ظريف ويا ظريفه. بلاتي نديرو التصويت ديال الجمهور. صوتوا، واش عاجبكم الحال ولا لا؟ سكتي شوية انت، هذه تزغريت. صوتوا، واش عاجبكم الحال ولا لا؟ اللي عجبو الحال يبتسم. نشوفوا التصويت شحال غيوصل. السلام ستي تيتي ستي تيتيت ستي ستي ستيلي تيت. السلام خويا، مرحبا مرحبا، شرف لينا، مرحبا. شحال من واحد مبتسم؟ هما 4000، 4000. الله يحفظك خويا ستيلي، شكرا. هما 4000 مبتسمين، يعني تبارك الله اغلبية كلهم راهم ناشطين وفرحانين لكم. الله يسهل عليكم. الله يحفظك اخي، شكرا بزاف. وانا abonnيت معكم بجوج. هذا راه ماشي ال compte ديالها، راه ديال خالتها. اه، donc دابا انا انت غتصيفط لها في هذا ال compte وغادي تتواصل، تصيفط لك انا صيفط دابا. التواصل ديالها. انا درت لكم abonner بجوج باش ما كان يقولوا لي شنو هو فين. طب انا صيفط لك abonner. درتي لي انت abonner؟ انا صيفط، نديرهم في ال compte الاخر. لا، ديري هنايا، لان ال compte الاخر فين غيلقاو؟ هنا غادي يهبطوا، صيفط لك هو message في هذا وديك الساعة تعطي ال compte ديالك. والله يجمع بينكما في خير. شكرا بزاف، جيتي طنجه مرحبا بك. الله يحفظك، شرف لي اخويا. abonner، مرحبا اخويا، الله يحفظك، تحياتي.